ازيكم يا غاليين؟ عاملين ايه النهارده؟ جايبه لكم حته فيلم ملوش حل. بس قبل ما نبدا الفيلم بتاعنا هقول لكم النهارده فيلمنا عن بنت امها سلمتها للشرطه، والنهايه صدمه. طبعا معايا للنهايه وانتوا هتعرفوا. هاتوا حاجه تشربوها عشان نبدا الفيلم بتاعنا سوا. فيلمنا بيبدا في غابه مع بنت اسمها جيسي، وهي بتحاول تصطاد عصفوره من على الشجره، ولكنها بترجع في كلامها وبتصعب عليها العصفوره وما بترضاش تقتلها. فبتيجي مسك والدتها وبتسال عليه ما اصطادتيش العصفوره، فبتقول لها ان هي سمعت صوتها وحست ان هي بتكلمها. فبتتجاهل مسك والدتها كلامها وبيدوروا مع بعض على اي طائر يصطادوه عشان هم جعانين ومش معاهم اكل. وفجاه بتقع جيسي على الارض وبتشبك في رجليها مصيده حيوانيه، فبتحاول والدتها ان هي تفكها وبتفك فعلا المصيده من رجليها، وبعدها بتربط الجرح بتاعها وبيمشوا. فبيرجعوا المكان اللي هم عايشين فيه، وبنكتشف ان هم عايشين في عربيه قديمه وبيكونوا هربانين من الشرطه. وبتبدا الام تحاول تعالج الجرح اللي في رجل جيسي، ولكنها ما بيكونش معاها ادويه. وبنكتشف انهم هربانين من الشرطه الامريكيه لانهم بيقبضوا على كل الاطفال اللي سنهم اقل من 18 سنه وبيودوهم مؤسسة عشان يبقوا جنود في المستقبل. وده لأن أمريكا في حرب مع دولة تانية وبتواجه مشكلة انتشار الفيروسات في جسم البالغين، فبيضطروا إنهم يجندوا الأطفال ويعالجوهم قبل ما يتصابوا بالفيروس. عشان كده بتحاول مسك إن هي تهرب بنتها وتهرب معاها عشان الشرطة ما تاخدش بنتها منها. وفجأة بتسمع مسك صوت غريب وبتاخد سلاح وبتطلع عشان تعرف مصدر الصوت ده جاي من فين. فبتلاقي طيارة آلية بتتحرك وبتراقب المكان وبتصور كل حاجة. فبتفهم مسك إن دي طيارة الشرطة بعتها عشان تراقب الناس، فبتضرب النار على الطيارة وبتوقعها على الارض. وطبعا الطياره بتكون مسجله كل اللي بيحصل ده، فالشرطه طبعا بتعرف كل حاجه. فبتضطر مسك انها تولع في العربيه بتاعتها وبتاخد بنتها وبيهربوا. وبيطلع الصبح عليهم وهم ماشيين في الغابه، وبتكون جيسي تعبانه جدا بسبب الجرح اللي في رجليها، لحد لما بيوصلوا البحيره وبيركبوا مركب وبيمشوا. وبعد شويه بيوصلوا لمدينه نيويورك، وبتكون الاوضاع سيئه جدا بسبب الحرب وانتشار الفيروسات هناك. فبتحط مسك سكارف على وش بنتها عشان محدش يلاحظ ان هي بنت صغيره. وبعدها بيمشوا وبيحاولوا يدوروا على اي ملجأ يستخبوا فيه. وهم ماشيين بيسمعوا الأخبار في الإذاعة، وبتكون بتتكلم عن هروب أطفال من أكاديمية الشرطة. وبيحذر المذيع وبيقول لهم إنهم لازم يودوا أولادهم الأكاديمية عشان يتجندوا. وبيقول لهم إن أي حد هيخبي ابنه عن الشرطة هيتعاقب، لأن دي تعتبر جريمة. وطبعا مسك تتجاهل التحذيرات دي، وبتلاقي بيت مهجور وبتقرر إن هي تقعد فيه مؤقتا هي وبنتها جيسي. ولكن فجأة بتلاقي شخص غريب جاي عليها وبيسألها عن بنتها. فبتتوتر مسك هنا وبتحاول تدافع عن جيسي لأن هي فاكراه واحد من الشرطة وعاوز يقبض على بنتها. ولكن الشخص ده بيحاول انه يهديها وبينادي على ابنه قدامها، وبيقول لها ان هو كان فاكر ان ابنه هو الطفل الوحيد اللي لسه حر، وده لان الشرطه قبضت على كل الاطفال. فبتطلب منه مسك ان هو يبعد عنها عشان هي مش واثقه فيه. وبعدها بتدخل البيت هي وبنتها عشان يرتاحوا. وبعد شويه بتخرج جيسي من البيت وبتحاول تستكشف المكان. فبيجي الطفل اللي باباه كان بيكلم مسك وبيعرض عليها انهم يتمشوا مع بعض. فبيوريها طياره مكسوره من الطيارات اللي الشرطه بتستخدمها عشان يراقبوا المكان. وفجاه بتشتغل الطياره وبتصور كل اللي بيحصل، ومن غير تفكير بتيجي مسك وبتكسر الطياره بسرعه. وبتقرر ان هي تستخبى هي وبنتها عشان الشرطه اكيد شافوا كل حاجه. وفعلا بتيجي الشرطه بسرعه وبيقبضوا على الطفل اللي كان مع جيسي. وبتكون مسك وبنتها مستخبيين في مستودع قديم وشايفين كل اللي بيحصل. ولحسن الحظ بتمشي الشرطه من غير ما يحسوا بمسك وبنتها. فبتقرر ان هي تتحرك من المكان ده عشان الشرطه ما ترجعش مره تانية للمكان ويقبضوا عليهم. وبعد شويه بيوصلوا لمركز المدينه نيويورك، وبتكون منطقه فيها سكان. فبتحاول مسك ان هي تخفي بنتها عشان محدش يلاحظ ان هي طفله. وهما ماشيين بيشوفوا شاشه عرض في الشارع، وبيشوفوا اعلان عن أكاديمية الشرطة وبيتكلموا فيها عن مدى الاهتمام والرعاية بالأطفال في الأكاديمية. وبعدها بيعرضوا على الشاشة أشخاص اللي اتخرجوا من الأكاديمية وإزاي انضمامهم فرق في حياتهم وخلاهم أحسن. وكان من ضمن الأشخاص دي ولد اسمه تايبر. فبتقول مسك لبنتها إن تايبر ده يبقى ابن صديقتها رو. وفجأة بتيجي طيارة الحكومة وبتبدأ ترمي للناس أكل لأن الموارد في أمريكا بقت قليلة جدا والشعب بيعاني من الفقر. فبتستغل مسك الموقف ده وبتاخد بنتها بسرعة قبل ما حد يشوفهم، وبتروح لبيت صاحبتها رو عشان تستخبى عندها فترة. وبتتعرف رو على جيسي وبتحاول تتكلم معاها، وبتديها اكل عشان تاكل القطه بتاعتها. وبالليل بتتكلم مسك مع صديقتها رو وبتقول لها ان هي شافت ابنها تايبر في شاشات العرض. فبتقول لها ان ابنها اتخرج من الاكاديميه وبقى طيار وبيخدم بلده وعايش عيشه كويسه. وبتنصحها انها تسلم بنتها جيسي لان ده افضل ليها ولمستقبلها. فبترفض مسك كلامها وبتقول لها ان هي لو سلمت بنتها الاكاديميه مش هتشوفها مره تانية. والدليل على كده ان تايبر اتخرج من الاكاديميه ولحد دلوقتي والدته ما شافتهوش. فبتتاثر رو بالكلام ده وبتقول لها ان جيسي مصابه في رجليها ومفيش اي دواء في الصيدليات، والحل الوحيد عشان تعالجها هي ان تسلمها للاكاديميه عشان يهتموا بيها. لكن مسك ما بتهتمش بالكلام ده. ولكن تاني يوم بتلاحظ مسك ان بنتها جيسي حرارتها مرتفعه، وطبعا ده بسبب التهاب الجرح اللي في رجليها. وفجاه بتسمع صوت عربيات الشرطه فبتبص من الشباك وبتشوف ضباط الشرطه وبيكونوا بيفتشوا كل البيوت عشان يدوروا على اطفال وياخدوهم من الاكاديميه. وبدون تفكير مسك بتشيل بنتها جيسي وبتحاول ان هي تهرب بيها.
يهربوها، ولكن للأسف بتلاقي الشرطة محاصرة المكان كله ومفيش أي سبيل للهروب. فبترجع تاني للبيت صاحبتها رو وبتكون متوترة لأن هي ما قدامهاش حل غير إن هي تسلم بنتها للشرطة. فبتقول لها رو إن الشرطة هتهتم ببنتها وهيعالجوها، ومن غير تفكير مسك بتودع بنتها وبتخرجها للشرطة وبتقول لهم عن مكان جيسي وإن هي مريضة ومحتاجة علاج. وبعدها بتمشي وهي متأثرة بسبب اللي عملته وبتبدأ تعيط عشان اتخلت عن بنتها. وبيفوت بعد كده 10 شهور وبتصحى مسك من النوم وبتكون عايشة لوحدها بعد ما سلمت جيسي لأكاديمية الشرطة. فبتروح تقابل صديق ليها اسمه مايك واللي بيكون واضح عليه إن هو معجب بيها، فبيطلب منها إنهم يتقابلوا بكرة في المركز التجاري عشان عاوز يوريها حاجة مهمة. فبتوافق مسك وبعدها بتروح لحدود مكان عسكري بيسيب فيه الأهالي هدية تذكارية لأطفالهم عشان يفتكروهم دايما. فبتسيب مسك كلام لبنتها جيسي عشان تفتكرها وبتعيط على فراقها. وبعد شوية بترجع للحي السكن اللي هي عايشة فيه وبتلاقي الشرطة بتقبض على واحد ساكن جنبها. فبتقول لها جارتها إنهم قبضوا عليه عشان شغال في خلايا إرهابية بيهجموا على أكاديمية الشرطة وبيهربوا الأطفال. في الوقت ده بتكون جيسي في أكاديمية الشرطة وبتكون متأثرة عشان والدتها اتخلت عنها، وبعدها بتروح للتدريب مع كل الأطفال اللي في سنها وبتحاول إن هي تتعايش مع البيئة اللي عايشة فيها. وبعد شوية بتيجي مديرة الأكاديمية وبتقول لكل الأطفال إن الامتحان كمان أسبوع وأفضل واحدة فيهم هتنتقل لأكاديمية البالغين في منطقة أميرسون، ودي المرحلة النهائية لأكاديمية الشرطة واللي من خلالها هيتعينوا جنود. وبيبدأ الأطفال يقولوا القسم بتاع الأكاديمية، ولكن جيسي ما بتقولش لأن هي مش متقبلة المكان اللي هي فيه وبتكون عاوزة تهرب. تاني يوم بتروح مسك عشان تقابل صاحبها مايك زي ما اتفقوا، فبيقول لها إن هو قدر يجيب سكن في منطقة أميرسون عشان يعيشوا حياة أفضل، وده لأن المنطقة دي بيعيش فيها طبقة متوسطة من الناس اللي عايشين حياة كويسة. وبعدها بيقول لها إن هي لما هتنتقل لمنطقة أميرسون هتقدر تشوف بنتها لما تتخرج من الأكاديمية. فبتنبهر مسك وبتوافق، وبالليل بتروح مبنى أكاديمية الشرطة على أمل إن هي تشوف بنتها جيسي، ولكن فجأة بتشوف شخص قاعد وماسك لابتوب وشخص تاني بيهرب أطفال من الأكاديمية. فبتفتكر إن هم عصابة بيخطفوا الأطفال وبتهجم عليه. فبيمسكها واحد اسمه ليو وبيربطها وبيحط قماش على وشها عشان ياخدوها معاهم. وبعد شوية بتكون مسك مربوطة في بيت العصابة وبتسألها القائدة بتاعتهم كانت بتعمل إيه عند الأكاديمية، فبتقول لها إن هي من منطقة الشمال وإن هي جت هنا عشان تشوف بنتها. فبتتفاجئ القائدة وبتأمر رجالتها إنهم يفكوا مسك وبيبدأوا يضايفوها. وبعدها بتوجه كلامها لليو اللي خطف مسك وبتقول له إن هي أكيد الشخص اللي هم بيدوروا عليه. وبعد شوية بتقعد مع مسك مع العصابة اللي خطفتها وبتتفاجئ إنهم مش عصابة ولا حاجة وإنهم مجرد قبيلة معادية لأساليب الشرطة وبيحاولوا يساعدوا الأطفال ويهربوهم من الأكاديمية. فبتيجي ست عجوزة وبتقول لمسك إن في أسطورة بتقول إن في واحدة من أرض الشمال بيسموها الحارسة هتنقذ كل الناس من ظلم الشرطة، وبما إن مسك من أرض الشمال فأكيد هي الحارسة دي. ولكن بتكون مسك مش مقتنعة بالكلام اللي هي بتقوله، ولكن بعدها بيحتفل كل أفراد القبيلة عشان يلاقوا الحارسة. ولما بيخلصوا الاحتفال بتنام القبيلة وبتروح مسك عشان تستكشف المكان وبتشوف الأطفال اللي هم أنقذوهم وبتفهم إن هم قبيلة كويسة وبيساعدوا الناس، ولكن بتتأثر لما بتشوف الأطفال وبتفتكر بنتها جيسي. تاني يوم بتروح مسك لزعيمة القبيلة وبتقولها إن هي عاوزة تمشي. فبتعترض زعيمة القبيلة وبتقولها إن بنتها جيسي في خطر وإن أكاديمية الشرطة مكان سيء جدا لأنهم بيدربوا الأطفال تدريبات قاسية جدا عشان يحولوهم لأسلحة بشرية ويستغلوهم في الحرب مع دول تانية. فبتحاول مسك إن هي تستوعب الموضوع، فبتقولها زعيمة القبيلة إن ممكن يساعدوها ويهربوا بنتها جيسي من الأكاديمية. فبتقولها مسك إن هي مش مقتنعة بكلامها لأن هي شافت على التلفزيون طريقة معاملة الأطفال في الأكاديمية وإنهم عايشين عيشة كويسة جدا. فبيقطعها عليه وبيقولها إن الشرطة بتغسل دماغ الأطفال وبتغير لهم تفكيرهم في الحياة، عشان كده لو بنتها جيسي اتخرجت من الأكاديمية هتكون شخص تاني. فبتتجاهل مسك كلامه وبتقرر إن هي ترجع المدينة مرة تانية وما تفكرش في موضوع إن هي تهرب بنتها جيسي، وطبعا ده لأن هي فاكرة جيسي عايشة عيشة كويسة. فبيقول ليو لزعيمة القبيلة إن مسك مش هي الحارسة لأنها مش عاوزة تهرب بنتها. فبتقول إن مسك خايفة وإن هي محتاجة حد يكون جنبها عشان يدعمها. في الوقت ده بتكون جيسي في الأكاديمية وبتشوف حمامة بتطير على السور، فبتتكلم معاها بلغة غريبة وبيكون واضح عليها إن هي بتقدر تتواصل مع الحيوانات والطيور. وبالليل بتحاول إن هي تهرب من الأكاديمية وبترمي حبل من على السور، فبيشتغل أجهزة الإنذار وبيتم القبض عليها. وبترجع مسك الحي السكني بتاعها وبتلاقي معظم جيرانها ماتوا بسبب الفيروس المنتشر. فبيجي صديقها مايك وبيلبسها قماش على وشها وبيقول لها إنهم لازم يتحركوا النهارده ويروحوا لمدينة أميرسون زي ما اتفقوا بالظبط، وده لأن المدينة دي الحياة فيها كويسة. فبتروح مسك البيت صاحبتها رو وبتكون رايحة عشان تطمن عليها. فبتقول لها صاحبتها رو إن الحكومة نشرت الفيروس في الأكل اللي كانت بتقدمه للشعب، وده عشان تقضي على الشعب كله ويقللوا الكثافة السكانية. فبتتفاجئ مسك من كلامها ده وبتطلب من مايك إن هو يخلي رو تروح معاهم مدينة أميرسون. فبيوافق مايك، وفي طريقهم بيلاقوا الشرطة بتغسل المدينة وبيجمعوا كل السكان اللي ما اتصابوش بالفيروس وبيجبروهم يركبوا عربية عشان ينقلوهم لمدينة تانية. فبيضطروا للأسف إنهم يركبوا، وبيقول مايك لمسك إن معاه قنبلة غاز وهيحدفها على العربية عشان يشتت ضباط الشرطة ويهربوا. وهم في العربية بتشوف رو ابنها تايبر مع ضباط الشرطة
الشرطة، فبتنادي عليه وبتطلب من الشرطة إنهم يخلوها تشوف ابنها، ولكن الشرطة بترفض وبيجبروها إن هي تقعد. وفجأة بيحدف مايك قنبلة الغاز في العربية وبتهجم ماسك على ضابط الشرطة وبتضربه لحد لما بيغمى عليه، وبتاخد سلاحها وبتخرج من العربية هي وصديقتها رو. فبيلاقوا تايبر واقف قدامهم وبيهددهم ما يتحركوش، فبتحاول رو إن هي تقرب منه ولكنها بتتفاجئ إن ابنها مش فاكرها، وفجأة بيضرب عليها النار وبيقتلها، وبعدها بيضرب النار على مايك وبتيجي الرصاصة في إيده. فبتتضايق ماسك على موت صاحبتها وبتاخد المسدس بتاعها وبتقتل تايبر، وبيجي ليو اللي أنقذ الأطفال من الأكاديمية وبيضرب نار على باقي الجنود. فبتروح ماسك لصديقها مايك وبتربط الجرح بتاعه وبتعتذر له إن هي مش هتقدر تروح معاه لمدينة إيمرسون عشان هي قررت في اللحظة دي إن هي تهرب بنتها من الأكاديمية بعد ما شافت تايبر بيقتل أمه. وبعدها بتمشي وبتروح مع ليو وبتركب العربية بتاعته وبتكون متأثرة جدا بسبب موت صاحبتها. فبيقول لها ليو إن في عرافة في القبيلة بتاعتهم شافت المستقبل وتوقعت كل اللي بيحصل ده، وكانت عارفة إن الحكومة هي اللي بتنشر الفيروس عشان تقلل الكثافة السكانية. عشان كده الأسطورة بتقول إن الحارسة هي الوحيدة اللي هتقدر تقف قدام كل ده. في الوقت ده بيتم الإفراج عن جيسي بعد ما اتقبض عليها وهي بتحاول تهرب من الأكاديمية. فبتيجي المديرة وبتحاول تقنعها إن هي تتأقلم مع الوضع، وبتقول لها إن مامتها اتخلت عنها، وبتوريها فيديو لمامتها وهي بتسلمها للجنود وبتقول لهم على مكانها. فبتتأثر جيسي وبتكون حالتها النفسية سيئة جدا. وبعد شوية بتروح للتدريب مع الأطفال، وبيكون التدريب عن التعامل مع الأسلحة. فبيجي الدور على جيسي وبتركب السلاح بسرعة مدهشة وبتحقق رقم قياسي في التعامل مع الأسلحة. فبتغير منها واحدة من الأطفال وبتقول للمديرة إن هي كانت بتغش. فجيسي بتروح عشان تضربها وبيكون واضح عليها إن هي متضايقة ومضطربة نفسيا بسبب إن مامتها اتخلت عنها. فبتتفرج عليها المديرة وبتكون معجبة بقوتها وذكائها، وبتقرر إن هي تنقل جيسي لأكاديمية الشرطة البالغين في مدينة إيمرسون. وبدون تفكير بتوافق جيسي على القرار ده، وطبعا إن هي متضايقة من مامتها. تكون مسك مع القبيلة وبيتفقوا إنهم يروحوا الأكاديمية عشان يهربوا الأطفال. وبتقول زعيمة القبيلة إن اللي هيقوم بالعملية دي هي مسك، وهيكون معاها ليو، وهيكون معاهم واحد تاني عشان يخترق نظام الحماية بتاع الأكاديمية. وبالليل بيتحركوا هما التلاتة وبيروحوا الأكاديمية عشان يهربوا الأطفال. فبيدخل ليو ومسك من الممر الخلفي للمبنى، وبيكون معاهم شخص تاني بيحاول يخترق نظام الحماية عشان يساعدهم يدخلوا المبنى من غير أي مشاكل. وفعلا بيقدروا يدخلوا الأكاديمية، وبعدها بيدخلوا يعطلوا الكاميرات عشان محدش يشوفهم. وبعد شوية بتروح مسك لأوضة الأطفال وبتلاقي بنتها جيسي، فبتحاول تصحيها عشان تهربها، ولكن بترفض جيسي إن هي تروح معاها عشان هي اتخانت عنها. فبتعتذر لها مسك على اللي عملته وبتقول لها إن هي كانت خايفة عليها، ولكن هي متقدرش تعيش من غيرها. فبتبدأ تتأثر جيسي بكلامها وبتقرر تهرب معاها. وفجأة بيرجع حارس نظام الحماية وبيلاقي إن في عطل في الكاميرات، فبيفهم إن في حد دخل الأكاديمية وبيشغل جهاز الإنذار. فبيجي حراس الأمن وبيفتشوا المكان كله. في الوقت ده بيحاول ليو إن هو يستخبى، ولكن بتيجي طيارة آلية عشان تقتله، ولكن بتقدر مسك في آخر لحظة إن هي تنقذه، وبتضرب نار على الطيارة وبتدمرها. وبعدها بتطلب من بنتها جيسي إن هي تجمع كل البنات اللي في الأكاديمية. فبتروح جيسي لأوضة البنات بسرعة وبتبدأ تصحيهم عشان يروحوا معاها، وبتنجح مسك وليو في إنهم يهربوا البنات من الأكاديمية. تاني يوم بيكتشف أفراد القبيلة إن الشرطة عرفت مكانهم وجايين عشان يقبضوا عليهم عشان بيخطفوا الأطفال من الأكاديمية. فبتأمرهم زعيمة القبيلة إنهم يحاربوا الشرطة لحد ما مسك ترجع هي والأطفال. وفعلا بتوصل الشرطة وبتحاصر المكان وبتحدف عليهم قنابل غاز في كل مكان. وبيجي ليو وماسك الأطفال وبيلاقوا أفراد القبيلة إن الشرطة محاصرهم كلهم، فده معناه إنهم عاوزين يقتلوهم مش يقبضوا عليهم. فبتطلب منهم الشرطة إنهم يسلموا نفسهم، ولكن كل أفراد القبيلة طبعا بيرفضوا. فبتيجي الطيارات آلية عشان تضرب عليهم نار، لكن فجأة من غير تفكير بتروح جيسي قدام رجالة الشرطة وبتحاول مسك إن هي تمنعها. فبترفع جيسي إيديها للطيارات وبتتكلم بلغة غريبة وبتقدر تتحكم فيهم. فبيفهم كل أفراد القبيلة إن جيسي هي الحارسة مش مامتها، وإن هي عندها قدرات خارقة. فبتوجه جيسي طيارات ناحية رجال الشرطة وبتأمرهم ينسحبوا إلا هتخلي الطيارات تضرب عليهم. فبيضطروا كل رجالة الشرطة إنهم يسمعوا الكلام وينسحبوا فعلا، ولكن بيكون في جندي مستخبي وبيضرب نار على جيسي. فبتيجي مسك في آخر لحظة وبتاخد الرصاصة مكان بنتها، ولحسن الحظ الرصاصة بتيجي في كتف مسك ومش بتموتها. وبتعتذر لبنتها مرة تانية عشان اتخلت عنها، وبتقول لها إن هي سعيدة عشان هي الحارسة وهي اللي هتقدر تحمي الناس، وبتوعدها إن هي مش هتتخلى عنها تاني أبدا. إيه رأيكم في الفيلم؟ لو الفيلم عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك وكومنت واشتراك في القناة عشان اسمكم يظهر معانا الفيلم اللي جاي، وعشان تشوفوا كل الأفلام الجديدة. أشوفكم في فيلم جديد. باي باي.